شايفين الراجل اللي قدامكم في الصورة ده؟ الراجل ده بيختفي في سنة 2017، وكل محاولات البحث عنه فشلت كأنه فص ملح وداب. وبعد مرور 8 سنين بيظهر مفاجأة من العيار التقيل. بيوصل بلاغ لرجال الشرطة إن الراجل ده اتقتل واتدفن تحت سيراميك شقته عنتر ومقبرة شقة محرم بيه وكشف المستور. وعلشان نعرف أصل الحكاية والتفاصيل محتاجين إننا نرجع بالزمن لمدة 9 سنين. بطل حكاية النهاردة اسمه عنتر صابر، بيشتغل موظف بأحد المصالح الحكومية. في الوقت ده كان عايش حياة العزوبية، وقتها بيقدر إنه يجمع مبلغ مالي ويحطه على هيئة وديعة في البنك علشان ينزله أرباح شهرية، وكان بيصرفها في كل أول شهر. الشكل الخارجي لحياة عنتر بيقول إن هو شخص مجتهد وكمان بيحب أهله جدا. في الوقت ده عنتر كان والده ووالدته متوفيين، وما كانش ليه في الدنيا غير أخ متجوز وعايش في اسكندرية، وأخت برضه متجوزة وعايشة بمحافظة سوهاج. ولأن إخوات عنتر الاتنين كانوا خايفين عليه من الآثار السلبية للوحدة، بيقترحوا عليه إنه يكمل نص دينه ويتجوز. وفعلا بيبدأ عنتر في البحث عن شريكة لحياته، وهنا الصدفة بتلعب دورها بقى. بيظهر قدام عنتر واحدة ست، لكنها ما كانش زيها زي أي ست. بالرغم جمالها وحلاوة قوامها إلا إنها كانت شخصية حادة جدا في التعامل، وكانت دايما عايزة تكون هي الطرف المسيطر في العلاقة. لكن بالرغم خطورة عيبها ده واللي كان واضح من البداية، إلا إن الست دي بتعجب عنتر جدا وبيقع في حبها من أول نظرة. ولأن عنتر كان شايف إن الست دي شخصيتها جادة جدا فبيعرض عليها الجواز. لكن كان قدام عنتر عقبة كبيرة جدا، وهي إن الست دي سبق واتجوزت. ومش بس كده، لا دي كمان كان عندها شابين كبار، واحد عمره 12 سنة والتاني عمره 15 سنة. معنى كده ان عنتر لو اتجوز الست دي هيضطر انه يتولى رعاية ولادها، وطبعا دي كانت مسؤولية كبيرة جدا عليه. لكن عنتر كان واقع في حب الست دي ومستعد انه يضحي علشان يكون معاها. ساعتها عنتر بيروح يعرض الموضوع ده على اهله، وبيقول لهم إن هو على استعداد تام إن يتولى رعاية ولادها الاتنين. وبعدها بيروح عنتر يعرض الجواز على الست دي، وقتها بتقوله إنها موافقة، لكن بالنسبة لها ولادها في المقام الأول، وإنهم هيعيشوا معاها في نفس شقة الزوجية. وقتها بيوافق عنتر وبيتم الجواز في شقة إيجار بالدور الأرضي بمحافظة الإسكندرية، تحديدا منطقة محرم بيه. وهنا كان في نقطة مهمة جدا عنتر ما خدش باله منها، وهي إن الست الحادة في التعامل مش هيتغير طبعها ولا أسلوبها بعد الجواز. بمعنى إن الست دي كانت بتعامل كل الناس معاملة واحدة، كانت دايما بتحب إنها تكون الشخصية المتحكمة والمسيطرة، لدرجة إنها وصل بيها الحال إنها تتحكم في علاقة عنتر بأهله. ولأن عنتر كان واقع في حبها بيستحمل اسلوبها وطريقتها، لكن بدأ ان يحصل بينهم مشاكل كتير. وبالرغم ان كان عنتر بيصرف على ولادها الاتنين وبيربيهم وبيراعيهم، الا لما كان بيحصل مشكلة بينه وبين والدتهم الولاد كانوا على طول بيدخلوا وبيقفوا في صف والدتهم ضده، لدرجة ان وصلت المشاكل بينهم انهم يتعدوا بالضرب على عنتر. لكن عنتر برضه ما كانش شخصية متخاذلة يعني، لا، عنتر برضه كان بيقف وبياخد حقه انه بيدافع عن نفسه ويرد الضرب، وكمان بيروح اسم الشرطة وبيعمل لهم محضر تعدي. لكن الجيران وقتها بيتدخلوا بينهم وبيتم الصلح، وبيروح عنتر بيتنازل عن المحضر، خصوصا بقى لان عنتر وقتها كان عنده من الست دي بنتين، شهد ونيرة. وعاوزين نركز قوي مع نيرة لان البنت دي هي اللي كشفت للرأي العام سر الجريمة كلها. المهم زوجة عنتر كانت منعاه من زيارة أهله، ومش بس كده، دي كمان منعت بناته الاتنين شهد ونيرة إنهم يزوروا أي حد من عيلة عنتر والدهم. بالرغم كل ده عنتر برضه كان بيحب الست دي
وكان محسن من حالتها المادية جدا. لكن بقى في الفترة الأخيرة بتكتر المشاكل بين عنتر وبين الست دي جدا، وكالعادة ولادها الاتنين بيتدخلوا للدفاع عنها. لكن المرة دي بقى ولاد الست دي الاتنين بيضربوا عنتر بأداة حديدية. بتوصل إن عنتر لما بيروح المستشفى بيكتشف إنه محتاج يركب شرايح ومسامير، وده يبقى أكبر دليل على إن المشاكل بينهم كانت وصلت للنهاية، وإن الحل الوحيد ليهم هو الانفصال لا محالة. لكن برضو الجيران بتتدخل للصلح بينهم كالعادة، وبتعدي الأيام لحد ما في يوم بتحصل مشكلة كبيرة جدا بين عنتر وبين مراته. لكن المرة دي بقى وصلت المشاجرة بينهم لمرحلة أسوأ، لأن خلال المشاجرة بينهم بتجري مرات عنتر بسرعة على المطبخ، وبتاخد أول أداة حادة كانت قدامها، وبتجري بسرعة متجهة ناحية عنتر علشان تخلص عليه. ساعتها ولادها الاتنين كانوا شاهدين على كل اللي بيحصل وبيتدخلوا كالعادة، لكنهم قبل ما يتعدوا على عنتر زي كل مرة كانت أمهم نازلة على عنتر بالأداة الحادة ومسدداله أكتر من طعنة في أماكن متفرقة في الجسم. الطعنات دي كانت كفيلة إنها تنهي حياته، وبيقع عنتر على الأرض جثة هامدة. وقتها أول حاجة بتعملها زوجة عنتر إنها بتجري بسرعة ناحية الشباك علشان تتأكد إن محدش سمع أو شاف اللي حصل، وعلى طول بتقفل الشبابيك وبترجع من تاني جنب جثمان عنتر. ساعتها بتلاقي ولادها الاتنين كانوا في حالة صدمة من اللي حصل، لأنهم كانوا متوقعين السيناريو اللي هيحصل بعد كده، إن والدتهم يا إما هتتسجن أو يمكن تتعدم، لأنها مش هتقدر تثبت لرجال الشرطة إنها كانت بتدافع عن نفسها. وقتها كان لازم يفكروا في حل علشان يتخلصوا بيه من جثمان عنتر، وبيفكروا في أكتر من طريقة لحل المشكلة دي، زي إنهم مثلا ياخدوا جثمان عنتر زي ما هو ويرموه في أي مكان مهجور، أو إنهم يبلغوا رجال الشرطة ويقولوا إن في حد دخل عليهم علشان يسرقهم، ولما عنتر وقف قصاده طعنوه عدة طعنات وأنهى حياته. كانت كل دي أفكار بتدور في عقولهم لحد ما بيوصلوا لحل نهائي وأخير، وهو طريقة ريا وسكينة. قرروا إنهم هيحفروا حفرة ويدفنوا فيها عنتر تحت سيراميك الشقة، وبيروح ولاد الست دي الاتنين للموان وبيشتروا أدوات للحفر وسيراميك تاني، وبيحفروا حفرة على عمق 1.70 متر وبترمي فيها جثة عنتر وبتتردم وبتتقفل كويس بالأسمنت وبالسيراميك الجديد. ساعتها الأم بتقول لولادها الاتنين إن كل اللي حصل النهاردة ده هيبقى سر بينهم، وبتأكد عليهم إن أي حد منهم هيكشف السر ده يا إما أهل عنتر هيخلصوا عليه أو إنه هيشيل الجريمة كلها لوحده. وبعد كده بتروح على المستشفى علشان تعالج الكدمات اللي حصلت نتيجة المشاجرة مع عنتر، وبترجع في نفس اليوم. لكن المرعب بجد إنهم إزاي كملوا حياتهم بشكل طبيعي، بياكلوا وبيشربوا وبيناموا وهم عارفين كويس إن في جثة مدفونة تحت سيراميك الشقة. طيب تفتكروا الراجل اللي اختفى ده مالوش أهل مثلا تسأل عليه، أو حتى الجيران ما حسوش بغيابه المفاجئ؟ طبعا اختفاء عنتر دفع الجميع للسؤال عنه، وبالأخص أخوه. وقتها أول حاجة بيعملها أخو عنتر إنه بيتوجه لاسم شرطة محرم بيه وبيعمل محضر تغيب. ساعتها رجال الشرطة بدأت في رحلة البحث عن عنتر، وبيتم استدعاء زوجته وولادها الاتنين. وقتها بتقول لرجال الشرطة إنها ما تعرفش أي حاجة عن جوزها عنتر، وإنها كانت محجوزة في المستشفى مع بنتها الصغيرة لمدة 4 أيام، ومن وقت رجوعها للبيت وعنتر جوزها مختفي وما تعرفش عنه أي حاجة، كأنه فص ملح وداب. لكن ساعتها لما أخو عنتر بيدور ورا مرات أخوه بيتأكد إنها بتكذب، لأنه وقتها عرف إنها فعلا راحت المستشفى، لكنها رجعت بيتها في نفس اليوم مش بعد 4 أيام زي ما قالت لرجال الشرطة. لكن وقتها
وكان بيسأل نفسه هو ليه الست دي بتكذب، لكن ما كانش قدامه أي حل غير إنه يستنى لحد ما رجال الشرطة تعمل تحرياتها. كل الكلام ده بيحصل في سنة 2017. وقتها رجال الشرطة بيظهر قدامهم أكتر من جثة في حوادث مختلفة. ساعتها بيتم استدعاء إخوات عنتر علشان يتعرفوا على الجثث دي، اللي كان في منها جثث طبيعية وفي منها جثث مشوهة، ودي كانوا بيتعرفوا عليها باستخدام تحليل البصمة الوراثية، وكانت النتيجة دايما سلبية. وبعد مرور سنتين من البحث بنفس الطريقة، رجال الشرطة بتعتبر إن عنتر مفقود وبتتقفل القضية بتاعته. ساعتها أول ما بتعرف مراته إن القضية اتقفلت، بتطمن وبتقرر إنها تنقل من شقة محرم بيه وتروح تقعد في شقة تانية. ومن هنا فعليا اتقطعت أي صلة بين إخوات عنتر وبين بناته الاتنين، وبيفضل سر الست دي وولادها الاتنين مكتوم لحد سنة 2024. في يوم زوجة عنتر بتتعب تعب شديد جدا، وكانت نايمة على فراش الموت. وقتها بتوصي ولادها الاتنين إن سر موت عنتر ما يخرجش بينهم مهما حصل. لكن الصدفة والقدر كان ليهم رأي تاني. بالصدفة نيرة بنت عنتر اللي عمرها 12 سنة بتسمع كل كلام والدتها وهي بتوصي ولادها الاتنين إن محدش منهم يفتح موضوع موت عنتر بأي شكل من الأشكال، وإن سر موته اتدفن معاه تحت سيراميك الشقة القديمة، واتدفن معاه كل اللي حصل. وكانت دي الوصية الأخيرة لزوجة عنتر، وبعدها على طول بتخرج أنفاسها الأخيرة وبتتوفى. وقتها نيرة دخلت في حالة صدمة من اللي سمعته من والدتها، لكنها عقلها على قد سنها. بتروح تحكي نيرة لأختها شهد على كل اللي سمعته. وقتها شهد خافت من انتقام إخواتها الشباب، وقررت إنها تسكت وتخبي الخبر لحد ما بيمر على وفاة والدتها سنة. وقتها نيرة ما كانتش قادرة إنها تكتم اللي سمعته من والدتها ووصيتها لإخواتها بكتمان جريمة قتلهم لوالدها. أكتر من كده، ساعتها بتحاول نيرة أكتر من مرة إنها تهرب من البيت وتوصل لعيلة أبوها علشان تحكي لهم عن اللي سمعته، لكن كل محاولاتها للهروب من البيت فشلت. وقتها البنت ما كانش قدامها أي حل غير إنها تسكت لحد ما يجي الوقت المناسب. ويشاء القدر إن أخوها الكبير يتحبس في اسم شرطة كفر الدوار على ذمة قضية مخدرات. وقتها نيرة بتقول لإخواتها برغبتها في زيارة عمتها، وأقنعتهم إنها تروح لعمتها علشان تاخد منها فلوس، وبيوافقوا على مروحها لأنهم كانوا بالفعل محتاجين لمصاريف. وبتسافر نيرة لعمتها في سوهاج وتبدأ تحكي لها عن كل اللي سمعته. ساعتها عمتها بتتصل بأخوها اللي في اسكندرية وبتخليه يروح اسم شرطة محرم بيه ويبلغ بكل اللي حصل. وعلى طول عمتها بتاخدها وبترجع بيها على اسكندرية، وبيروحوا مع بعض على اسم شرطة محرم بيه، وهناك بتحكي نيرة على كل اللي حصل. وبعدها بيتحرك فريق من رجال المباحث وبيتم القبض على الابن الأصغر شقيق نيرة من الأم، وبياخدوه رجال الشرطة لشقة محرم بيه اللي هي تبقى مسرح الجريمة، وبيقول لهم عن المكان اللي دفنوا فيه جثة عنتر بالظبط. وبيتم تكسير أجزاء من أرضية الشقة، وبيلاقوا أشلاء بشرية تحت الأرضية، وبيتم إرسالها للطب الشرعي لتحليلها ومطابقتها بالبصمة الوراثية. ابن زوجة عنتر الصغير بيتحبس 4 أيام على ذمة التحقيق. وبالنسبة لأخوه الكبير بتتوجه قوة من مديرية أمن الإسكندرية بالتنسيق مع مديرية أمن البحيرة بمأمورية لاسم شرطة كفر الدوار، وبيتم ترحيله لاسم شرطة محرم بيه. طبعا كل ده بعد ما بيتم استئذان النيابة العامة للتحقيق معاه في القضية اللي بتتفتح ملفها من جديد. ولحد الآن النيابة العامة لسه بتباشر التحقيق في الجريمة دي. مستني أعرف رأيكم في التعليقات، وما تنسوش تستنوا الحلقة الجاية، وأشوفكم على خير.